السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقدمون على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ولديهم تساؤل عن الأسئلة التي ممكن أنها تطرح عليهم يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للأسئلة فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة يوم الموعد والمقابلة بالنسبة للمقدمون على هذا النوع من الفيز الذي يعتبر ويدخل في صلب فيز لغير الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع فيزا سياحة لا تخول للحاصل عليها المكوث الدائم أو الإقامة الدائمة بأمريكا. إذا نؤكد بأن الأسئلة بالطبع يوم المقابلة هي في المتناول، وننصح بعدم الخوف وعدم القلق، وإن شاء الله أموركم تمام. ممكن الحصول على فيزا سياحة بسلام بدون عرقلة بدون مشكل، لأنه الأسئلة التي سوف تطرح عليكم يوم المقابلة سوف أسردها عليكم سؤال تلو سؤال لكي يتبين لكم إن شاء الله المطلوب منكم، والأسئلة التي سوف تطرح عليكم أمام موظف السفارة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا بالنسبة للأسئلة هي مختلفة. أولا نبدأ بالسؤال الذي سوف يطرح عليكم في بداية المقابلة، وهو يدخل في صلب المعلومات والبيانات التي قمتم بملئها سابقا في استمارة الداس 160. بالطبع كل من يعنيه الأمر وقدم استمارة الداس 160 والمتعلقة بطلب التقديم على فيزا السياحة، أنتم تعرفون جميع المعلومات والبيانات التي تخصكم. إذن هنا هذا السؤال هو في المتناول، وللتأكيد ولكي تطمئنوا لأن استمارة الداس 160 التي ملأتموها سابقا بالطبع كل البيانات والمعلومات أنتم تعرفونها جيدا نقطة بنقطة، وإن شاء الله ممكن الإجابة على أسئلة الداس 160 بأريحية بدون مشكل. السؤال الثاني كذلك هو مهم عن مسار الوجهة والسفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ويدخل هذا السؤال في صلب كل ما هو يتعلق بالمرحلة المهمة التي تأتي ما بعد الحصول على الفيزا. ونؤكد وللنصيحة يجب الإجابة فقط للانتباه والتأكيد إلى الخطوات التي تأتي ما بعد الحصول على فيزا سياحة، ولا تقعوا في فخ ما قبل الرحلة والسفر، أي أنكم عند الإجابة أجيبوا على المراحل المستقبلية لسفركم إلى الولايات المتحدة. بالتأكيد لا تستبقوا الأحداث، لأنكم لازلتم لديكم مقابلة بالسفارة الأمريكية ولا زلتم لم تتحصلوا على فيزا سياحة. إذا بالنسبة الإجراءات التي تأتي ما بعد الحصول على فيزا سياحة لا زلتم لم تصلوا إليها. إذا هنا فقط وللتأكيد لازم الانتباه إلى الأسئلة التي تطرح عليكم والتي تتعلق بالوجهة والمكان الذي سوف تسافرون له إلى الولايات المتحدة عند حصولكم على فيزا سياحة. هذا هو المضمون من السؤال. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. كذلك سؤال آخر مهم، سوف تسأل عن نوع عملكم والمجال الذي لديكم فيه تخصص، وكل مقدم منكم على فيزا السياحة بالطبع لديه عمل يخصه أو تخصص في مجال ما. إذن هنا ممكن الإجابة على هذا السؤال بأريحية، ليس هناك من مشكل. كذلك هناك سؤال آخر مهم سوف تسأل عليه، وهو عن العائلة. هل أنت مثلا متزوج أم عازب أم مطلق؟
وفي حالة أنك متزوج بالطبع سوف يسألك موظف السفارة هل لديك أبناء أو ليس لديك أبناء. بالنسبة للمتزوجين قد يجدوا أسئلة مختلفة وتفرق عن العازب والمطلق. بالطبع المتزوج هناك سؤال مهم سوف يطرح: هل زوجتك تشتغل؟ هل زوجتك مثلا ربة بيت؟ إذن هذه الأشياء ممكن أنكم سوف تسألوا عنها يوم الموعد والمقابلة، وبالطبع لازم أن تستقبلوا الأسئلة بكل أريحية، ليس هناك من مشكل، لأنه الذين لديهم أسرة بالطبع متزوج ولديه أبناء أو أطفال أسئلته تختلف عن الأسئلة التي تطرح على العازب والمطلق. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. هناك سؤال آخر كذلك سوف يطرح عليكم عن الروابط التي تربطك ببلدك الأم. هل لديك سكن، شقة أو بيت؟ شقة، هل تكتري شقة أم تملك هذه الشقة؟ بيت كذلك، هل هذا بيتك، تمتلك هذا البيت أو أنك مثلا تكتري هذا البيت؟ ممكن كذلك في حالة أنك تشتغل مثلا في معمل أو شركة أو إدارة، ممكن أن يطرح عليك سؤال عن ما هي الأشياء التي تربطك بعملك، عنوانك بهذا العمل إلى غير ذلك. هذه الأشياء تعتبر روابط ممكن أنكم سوف تسألوا عليها، وهذه الروابط تتعلق بكل ما هو مهم يربطك ببلدك الأم. وهناك سؤال آخر قد يطرح: في حالة أنك تشتغل لديك عمل قار، كم هو الراتب الذي تتقاضاه من عملك؟ كذلك ممكن في حالة أنه لديك مشروع تستثمر فيه في بلدك الأم، سواء هناك محل، متجر، سوق تجاري وإلى غير ذلك، أو مثلا تمتلك شركة إلى غير ذلك، فممكن أنكم سوف تسألوا هل تقوم بأداء الضرائب إلى غير ذلك من النقاط المهمة التي تربطك بالمجال أو العمل الذي أنت تستثمر فيه أموالك في بلدك الأم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وهناك سؤال كذلك مهم يطرح عن لماذا أردت التقديم على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. سؤال آخر كذلك مهم: هل قمتم بالسفر سابقا خارج بلدكم الأم؟ وكذلك في حالة نفرض أنكم سافرتم خارج بلدكم الأم، ممكن أنه بالطبع يطرح عليكم سؤال عن متى دخلتم إلى هذا البلد، وكذلك متى غادرتم هذا البلد، وكذلك ممكن أنه تسألوا على اسم البلد، وهل مثلا عملتم في هذا البلد، وإلى غير ذلك من النقاط المهمة التي تدخل في صلب السفر خارج بلدكم الأم. كذلك هذا السؤال لازم الإجابة عليه بصدق وبوضوح لكي لا تقعوا في فخ عدم الحصول على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأن هناك بعض الإخوة ممكن أنهم خارقون لقانون فيزا سياحة ببلد ما، ممكن هذا يشكل عليكم مشكل في عدم الحصول على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن في حالة أنك أو أنك سافرتم خارج بلدكم الأم ولم تخرقوا قانون فيزا سياحة بهذا البلد، فممكن الإجابة بأريحية بدون مشكل. وفي حالة أنكم وقعتم في مشكل، فهنا نؤكد بأنه ممكن أنه ترفض لكم فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأنه هذا غير مرغوب فيه، وبالطبع هو غير مقبول للحصول على فيزا سياحة. ونقصد هنا بالنسبة لخرق قانون إقامة في بلد خارج بلدكم الأم، هذا هو المشكل. إذا خرقتم فيزا سياحة كإقامة مؤقتة في بلد خارج بلدكم الأم، هذا قد يشكل عليكم مشكل في عدم الحصول على فيزا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. سؤال كذلك هو في المتناول، ممكن الإجابة عليه بأريحية، وهو: هل سوف تقوم بالاعتماد
على كل ما هو يخص رحلتكم وسفركم وإقامتكم المؤقتة بأمريكا. ونؤكد هنا على التكفل بالمصاريف التي تتعلق بالسفر والإقامة المؤقتة بالولايات المتحدة. في حالة أنكم أنتم المعنيون بالتكفل بكل ما هو مهم يتعلق بمصاريف وإجراءات الرحلة والإقامة والسفر بأمريكا، فسوف تجيبوا بأنكم أنتم هم المعنيون بالأمر. أما في حالة أنه هناك من سوف يكفلكم ويتحمل المصاريف وإقامتكم المؤقتة بالولايات المتحدة، فهنا لازم أن تجيبوا على كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالكفيل بسفركم الذي سوف يهتم بكم بالولايات المتحدة عن طريق فيزا سياحة. أتمنى أن تكون هذه النقاط كذلك واضحة. سؤال آخر مهم كذلك حول تاريخ الفيزا الخاصة بكم، لأن هناك البعض منكم ممكن أنه سابقا رفضت له فيزا سياحة أو خارق قانون فيزا سابقا بالولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط كذلك واضحة. سؤال كذلك مهم آخر وهو: هل سبق لكم أن دخلتم إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق فيزا سياحة أو غيرها من الفيز كدراسة مثلا أو علاج إلى غير ذلك من الفيز التي تحسب على فيز لغير الهجرة والتي لا تخول لصاحبها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية؟ إذن في حالة أنكم دخلتم سابقا عن طريق فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة سوف تجيب بنعم. أما في حالة مثلا دخلتم بفيز بشكل آخر فلازم الإجابة بنعم، أما في حالة لا فسوف تجيب بلا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. هناك سؤال آخر كذلك مهم عن ما هي المدة التي سوف تمكثها أو تقيمها بالولايات المتحدة، وما هي الأماكن التي سوف تقومون بزيارتها، ومتى سوف تغادر أمريكا، ومتى سوف تدخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهل لديك القدرة للرحلة من ولاية إلى أخرى. هذا إذا كان لديكم فعلا سابقا هذا التطلع لزيارات ولايات باسمها بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هذه الأسئلة لازم الإجابة عليها بوضوح. ونؤكد بأن هناك أسئلة أخرى سوف نجدها مختلفة سوف تطرح عليكم يوم الموعد والمقابلة، وبالطبع هذه الأسئلة هي في المتناول، فقط لازم الثقة في النفس وممكن الإجابة عليها بأريحية. وبالنسبة للأسئلة هي خارج إطار صلب استمارة DS 160، عندما نؤكد بأن الأسئلة التي هي مختلفة وهي خارج إطار صلب استمارة DS 160 فسوف تستقبل أيتها سؤال يتعلق بحياتكم مثلا، وهذا لا يستدعي منكم القلق وممكن الإجابة عليه على الفور بدون مشكل وبأريحية. وللخلاصة هذه الأسئلة المذكورة هي التي سوف تطرح على الذين هم مقدمون على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ويجب أن تستعدوا لها بدون ارتباك وبدون قلق، لأنه الظاهر والمضمون هو أن الأسئلة كما ذكرنا في المتناول وممكن الإجابة عليها للحصول على الفيزا بنجاح بدون مشكلة وبدون عرقلة. فقط عليكم الإجابة بالواضح وبصدق بدون تضارب في الأجوبة، ويجب الإقناع، وإن شاء الله نضمن لكم بأنه موظف السفارة الأمريكية عندما يجد بأنكم تستحقون الحصول على فيزا سياحة فتأكدوا 100% الفيزا من نصيبكم. ونؤكد دوما على كل من هم مقدمون على فيزا سياحة دائما الثقة في النفس وعدم الارتباك بالأجوبة، ولن تجدوا مشكل يوم المقابلة، لأنه أغلبية المقدمون على فيزا السياحة إن توفرت فيهم الشروط مكتملة زائد الإجابة الصادقة فضمان الحصول على فيزا سياحة هو ممكن 100%، وإن شاء الله لن تجدوا مشكل. إذن كل الأسئلة التي طرحتها وسردتها عليكم في البرنامج هي التي سوف
تسأل عنها يوم الموعد والمقابلة. فالاستعداد والاستعداد، وكما ذكرنا الأسئلة جميعها في المتناول، وإن شاء الله أموركم تمام. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.